الساعه جديده. دوزتو رمضان بخير وعلى خير. ايوا هاني رجعت تاني باش نخربق لكم حياتكم، واخا ما عرفتش علاش كيحيدوني في رمضان. ياك انا ساعه رسميه. ايوا خلوني ديما لاش كتنقصوا ساعه في رمضان، راه غير كتعداو على الناس تا كيولفوا الساعه القديمه وتحيدوها تاني. الساعة الجديدة كتسبب أضرار صحية ونفسية، وهذا الشيء لأنها كتخالف الإيقاع البيولوجي الطبيعي وكنضرروا منها بزاف حنا وتوليداتنا. من الأضرار ديال الساعة الجديدة اضطرابات النوم والارتباك البيولوجي، حيث التغيير ديال التعرض للضوء كيقلل جودة النوم وكينقص من معدلات الإفراز الطبيعي للميلاتونين، وهذا الشيء كيفسر حدوث اضطرابات في الإيقاع اليومي ديال الجسم. أما الآثار النفسية والذهنية كتزيد القلق والتوتر وكتنقص من القدرة على التركيز وكتسبب اضطراب الإيقاع النفسي. ومن المخاطر الصحية اللي ممكن تكون هي الإصابة بسكتة ولا نوبة قلبية، وهذه كتكون في الأيام الأولى من تغيير الوقت. دابا نمشيو لوليدات الصغار اللي كيلقاو صعوبة باش يتأقلموا مع الفياق في الظلام، وهذا الشيء كيأثر على النشاط الذهني ديال الطفل وكتسبب في انخفاض المناعة، حيث بعض الأخصائيين ربطوا أن الاضطراب ديال النوم في الساعة الجديدة كيتسبب في انخفاض المناعة. كنتمناو يخليو لينا الساعة الحقيقية ترجع رسمية وتبقى ديما. كلشي شاف كيدوزنا رمضان مرتاحين والوقت فيه البركة. الا عجبك الفيديو دير جيم واشترك في القناة باش يوصلك الجديد ديالنا وتشجعونا اكثر، وخلي لينا شي كلمة زوينة في التعليق. بسلامة عليكم.